العامل اللبناني والسوري وقت يطلبوا غدا من المعلم. يا خيي يوسف، شو الترويقة اليوم؟ طوني، ايش بدنا نتغدى؟ معروفة، كبسة جبنة. شو هيدا يعني يا خيي؟ انت لساتك ما بتعرف ايش الترتيبة هون. هي نفس المناقيش بس هي كبس. خيي يا يوسف، شو هيدي كباسات جبنة؟ رح قول له خلي جبنة بروستد. ولك روح الف اخوي ابو الطون، والله عفن قلوبنا من كباسات الجبنة. معلم، شو رح تغدينا اليوم؟ طوني، يوسف بيعرف ايش غدينا اليوم، مناقيش جبنة وكباسات جبنة. خيي غير المناقيش والزعتر، نشف قلبنا، بدنا بروستد مشان نحسن نشتغل. لك يا معلم والله حكي ابو الطون مزبوط. ابو الطون، هي الامبارحة شربتها ايش اسمها؟ خيي قصدك الشوكولامو؟ معلم، وحدة شوكولامو الي ووحدة لخيي يوسف، واليوم مسائي ما رح نشتغل. ابو ايش هيدا ابوي؟ انا معلم عمالاتي على كباسات الجبنة وعلى كاسه مي، ايش هي شوكولامو وكريسبي؟ معلم انا مع ابو الطون قلبا وقالبا، انا زلمة ما بقى اشتغل، بدي بروستد ومطلع برات الورشة ولك ما في. دلي الشغلة صار فيها تبطيل. طوني، انت بدك بروستين وشوكولامو ولا بدك كباسه جبنه ومي؟ دلي اصلا انا.